وصلكش ال clash نتاع بسيكوام، راه توا تونس كل تحكي بزكم، وهذاك ال freestyle اللي عملته انت في ال IFM، تحب ولا تكره، راه قوي freestyle. اسمع، عكس هي راهي زبرت معاك، كلاشيت بسيكوام زبوره. انا خويا كان جيت rappeur ويكلاشيني، ما نعرفش انا الراديكالي، كان جيت انا rappeur وبسيكوام كلا الرادي يجي، راني شيخ نفرح. 15 دقيقة، انا بدي فرحت يا man، قلت لك حسبتها صحيح. In the arms tonight, tonight. آه، يعطيك الصحة. معناها انا كي حكيت في ال live قلت راهو في مصلحة ال live، مانيش غالط. bien sûr، bien sûr، وين في مصلحة؟ نحكي musique يا خويا، نحكي musique. انا à part، انا بعيد اسر، donc ريت tout ce qui est معناتها باش يحطني في ال tendance في تونس، باش يحطني في ال buzz ويردني موجود، يساعدني صاحبي. انا بعيد في كندا، عبيد في تونس تحب الشيء هذا وما خلطتلوش. انا je suis présent وانا بعيد صاحبي. c'est sûr كي تحب نحكي معناتها ونخاف تاع ذيوبه ونخمو، bien sûr صاحبي، يساعدني من الاخر. انا وانت في بالك، هاي كمل كمل. قلت لك معناتها كمل احكي، لا نحكي حاجة تضحك. انا بعيد صاحبي في كندا، mais je suis là، عبيد تتبع فيك وتسمع فيك، اما انا بعيد في كندا، اما إيه، لا انت déjà عامل موضوع قبل ما يصير ال clash، عامل موضوع، لا ضارب الاسم شوي قبل ما يصير ال clash، ضارب الاسم معروف. لا يا كيف، اما شوف، هو كما جيش ال clash نتاع بسيكوام ومن بعد هو ريتو حتى الكوكي دا تيشرت مهمش، راهو الكوكي راهو متاقيك انت ومتاقي بسيكوام، good job الاولاد، ولا ما نعرفش نكتب لكم. نحكي لك علاش. انا الكوكي جا حكى معي قبل ما يصير clash بسيكوام يمكن 3 ايام. قال لي هذا الكوكي عنده اسمعني bro، الكوكي عنده معاك في تسمع تاريخ. صاحبي الحقيقة ولا انا والله كنت اسمع كلمته مرة. قبل ما يصير ال clash 3 ايام اللي هبطوا بسيكوام، قال لي عمر شنو حكايتك انت وبسيكوام؟ قلت له كوكي هكا. قال لي من الاخر راهو انت تفل بيه وهو تفل بيه، قال لي ما تشمتوش طحانه وخليكم رجال. غزرت له انا قلت له كوكي خويا الباهي، انا انت اول مرة تحكي معايا وانا نقدرك، راني باش نكبر بيك، لا عاد نجبدو، لا عاد نحكي عليه، لا عاد نسبه، لا عاد نقول له حتى شيء. كوكي بالحياة ياسر قال لي عمر يعطيك الصحة، عشت يا عمريك. من بعد 3 ايام بسيكوام سبني، بعث message كوكي، قلت له كوكي صاحبي انا هكا، قلت له هكا كنت عند كلمتي وعملت هكا ولا هكا ولا هكا. قال لي عمر باش نقول لك، اما وقسما برب والله كوكي بالحياة غير بسيكوام لا شيء، جاي يحكي معايا، قلت له خويا الباهي، انا لا نقول عليه كلمه، لا باش نسبه، لا نكلاشي، لا حاجه. قبل 3 ايام ما يهبط بسيكوام ال clash هكا، كوكي كان ساعدك وسألوا، المساجات موجوده. قال لي عمر عايش خويا، قلت له كوكي على خاطرك كبرت بيك، راني معاك تستنى مني حتى 24 معي وما عادش لا نحكي عليه نجدو لا حتى شيء. اشتك 3 ايام ونكتب clash، بعد direct message خويا، قلت له عاجبك هكا؟ اي خويا، اما لا كان جات في معناها في عرفت الساحة تبدا ضاويه كي وفارغه، ما فما حتى شيء، لا كلاشات لا مشاكل الدنيا، freestyle وتقحبه على الاخر ساعة freestyle ينيك في الراس. التصوير ينيك في الراس، وانت بدلت معناها قلبت ال rythme، قلبت ال flow، قلبت برشا حاجات عملتهم في ال freestyle. عملت بالذمه titre boom bap old school، وواحد trap، وواحد drill، معناتها فهمت؟ بالذمه عملتهم ثلاثة معناتها او اربعه. ثلاثة عملتهم في نفس لا لا. ريتك اللي في الاخر قصي عفيف اختاني، هذيك titre راني انا مازلت كاتب، عفيف قال لي non برشا يزيد، donc قصيناها بقصي عفيف اختاني. عفيف قال لي عنده اخبار publicité ودنيا وفازات. مازال كده كاتب برشا معناتها فهمت، عفيف قال لي non هكا باش نخرب فيها، عرفت؟ قلت له قص. مشيت تديك في الراس. انا قلت لك صاحبي bro، كما جيت ال clash نتاع بسيكوام كان ينجح اكثر من هكاك، هو نجح، اما عرفتها برك ما نحكي موزيكا وزبي يا خويا، كلامه كاسح الزبي بسيكوام، عرفت؟ يكتب اي كنت تحب. وزيد جبد على الكراب والميكانيك اللي متسلفهم تيرجعوا لما ليهم، وعرفت تقول الزبي قاري قرايه، عرفتها، اما كان جيت انت متفرج. ما مسلفهم ميكانيك بالعكس. ليه bro؟ اسمعني خويا. بدك بدع كرامتي وين صدقني طبعا كذا. زبي بيجي ده زبي راهو توباك ده لو قال له بيجي remember when I used to let you sleep on the couch، ولا كي ونكمت فيه صاحبتك في بيت النوم، ولا معناها صحيحة تو. يا زبي الزبي هناك شنو صحيح هناك، زبي توباك هبط فيديو في concert نتاعو في كاليفورنيا هناك، زبي ونيك في مرت بيجي، زبي شنو صحيح هناك، ناكلو مرته بالحق، الزبي ناكلو مرته بالحق، توباك الزبي معروف ولا باش ينايك الزبي. زبي معروف، انا نسمع فيهم من عندك انت صحيحة زبي. والله صحيحه، بتقدم مع مرته بالحق الزبي بي توباك نايك مع مرت بيجي الزبي بالحق. الحكي عنده concert عمله في كاليفورنيا دوب ما صارت العركه بعد عركة تايزون، نايك خرج وقت اللي عمل concert، حط وقت اللي يعمل في مع تايزون وتوباك، وقت اللي حط Hit Me Up الواحد يحط في روحه زبي هو les messages و les contacts مع مرت واحد في l'équipe. نيكم انا بعثوا لك ال concert. الزبي بعثها لي ال concert هذا يشوف زكم. يا ودي توباك وشوق نايت وسنوب الزبي. وتوباك وقت اللي يغني في Hit Me Up هناك وهبط له تصور مرته الزبي وحط توباك. Hit Me Up يا الزبي clash تاع بيجي. اكثر غنية في تاريخ الراب الكل فيها كلمة fuck وسبان، اكثر غنية في تاريخ الراب الامريكاني الكل فيها كلمة fuck وسبان هي.